السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عاوتاني جيتكم باليوغورت اللي فيه داك الحرام المقزز اللي سميتو كارمين ولا 120، وجيتكم بيوغورت اللي ما فيه. مثلا هذا ما فيهش، واخا فيه ال fraise وفيه الميلوكوطون اللي ما فيهش. هذا غالي شوية وفيه 8 الحبات، ولكن هو ما فيه كارمين، كيدير 2.70 ولا 40. هذا كنا كنشروه فعلا، كيجينا حنا اقتصاديين ومزيان، فيه 16 الحبة، ولكن مع الاسف فيه حرام مقزز. يا للاسف كلينا وشبعنا الصراحة، الله يسمح لينا. الصراحة انا ما اليوم الصعيد ما بقاش غنشري، ملي عرفت قريت ولقيت فيه ديك مكتوبة فيه كارمين، انا ما بقاش غنشري ان شاء الله. وهذا مزيان naturel، لا هذا اللي ما فيه السكر، ولا هذا اللي فيه سكر ديال la caña القصب السكري، هذا زوين حتى هو ما فيهش كارمين.